بسم الله الرحمن الرحيم. في ذكرى ثورة 14 من فبراير، في ذكرى العزة والنهوض، في ذكرى الثورة والإباء، في ذكرى الاستمرار على الطريق حتى آخر نفس، في هذه الذكرى الكل مدعو أن يشارك في صنع التاريخ، كبارا صغارا رجالا نساء، الكل مدعو أن يبصم في هذا اليوم ببصمته لنصنع تاريخ البحرين وحاضرها ومستقبلها.